اكبر جائزة بسوريا يا احمد. اي هي لك شو 1000 دولار؟ عد كمان قال 1000 دولار، هي اكبر جائزة رح تكون بسوريا قاطبة. لشو؟ لمنتجات محمد ماجيك كافي. عد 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 قد ايه صاروا؟ والله شوفوا لي، عندي الحلاوة، عندي بوزة الشتاء 4000. لك شو 4000؟ كبرها، عمل لك اكبر جائزة بسوريا، عمل لك اكبر. امسك المعلقة، اغرفي لك غرفة، بتقول عم توزع يعني، لساتها عم توزع مع احمد. ايه خدي لك، كبري الغرفة. شو هاي؟ هاتي هاتي يا عيني. ها هلا امسكي هي دوقي، اعطيني رايك بعدين بنبيعك. هلا لا لك اعطيني رايك، كل كلي. اول شيء هي مجانا، تمام؟ بتقول عم توزع كل الكمية هني، انا رح اتركها واحمل حالي واروح. بدك شيء؟ هي مجانية. السلام عليكم، باي. السلام عليكم. هات.